Bienvenue sur ma chaîne YouTube. J'espère que la recette d'aujourd'hui vous plaira. مرحبا كنت دق ما طافيو ان شاء الله هاي متهقى السقيع اكون يعجب. مرحبا بكم في قناتي وان شاء الله الوصفه تاع اليوم تعجبكم. لا روسيت نتاع اليوم هي لا تروبيزيان بلا فلور دورانجي. انا نحب ناكلها بزاف في رمضان، ناكلها غير في رمضان، تفكرني شي في لمونة اللي كنا نشروها في الجزائر زمان محشيه. الي دون ليجيرتي impressionnante. راكو تشوفوا هذا غير ب 225 غرام دو فارين اللي عملتها مول دو 22 سنتيمتر. سي تري تري ليجي. دونك واش نسحقوا لهاد لا تروبيزيان؟ نسحقوا 225 غرام دو فارين، نسحقوا 125 غرام دœuf، نسحقوا 150 غرام نتاع لو بور كوبي هكذا en petits morceaux، نسحقوا 10 غرام دو بودر دو لي الحليب تاع خبره، 4 grammes de sel, 7 grammes de levure fraîche. ماشي 7 grammes de levure sèche. La fraîche, parce que نخلوها تبات ما نديروش بزاف la levure. هنا نخلطوا كامل les ingrédients تاوعنا ومن بعد نحطوا les 2 tiers نتاع تاع les œufs اللي كنا خلطناهم. يجوكم سوا 2 حبات كبار تاع البيض ولا 2 حبات ونص تاع بيض تخلطوهم كامل. دونك هنا نديرو لي 2 تيغ. شوفوا نعاودو نحركو مليح باسكو ما درتش بزاف لا فارين على بها لي الغوبو تاعي ما جبتش حتى لتحت، غير كمشه صغيره خرجت لي الله يبارك باسكو خليتها ريحت توت لا نوي. سي لا روسيت كلاسيك دو لا تروبيزيان، سي لا باتا بريوش كلاسيك. راكو تشوفوا ما فيهاش لو ليكيد لا باتا بريوش. دونك فيها تشمخ نبلوها غير بالبيض ومن بعد كي تجمع لنا هكذا نزيدو هذاك لو تيير نتاع البيض اللي قعد لنا. البيض تاعنا نديروه ان دو بارتي، 2 تيير اي 1 تيير. نعجنوها بوندون 5 مينوت ا فيتيس ماشي موين مي فريمون نورمال. ومن بعد نبداو ندخلو لو بور نتاعنا. شوفوا لامبورطونس هنايا لا شوز لا بلوز امبورطونت هي تتعجن مليح هاد لا تروبيزيان. سي سا يفو تتعجن مينيموم 10 دقايق à vitesse moyenne. خلو الزبده تاعنا سانكوربور تري بيان. شوفوا تجي فريمون خفيفه لاباط. نتوما يجيب لكم ربي دوك هادي ما تجمعش. شوفوا 150 غرام دو بور، 150 غرام تاع لو بور و 225 غرام دو فارين. كاين حتى اللي يديروا موان دو فارين. واش نديرو؟ نحكموا لا فاي هنا باش تعجن تري بيان. شوفوا دوك هكذا، شوفوا هادوك لي فيلامون كي تشوفوهم هكذاك فورمي عرفوا بلي لاباط تاعكم مليحه. ابري 10 مينوت شوفوا نرفدوها تكون سخونه باسكو سخنها شويه لو بيتران لو روبو مي سي با غراف. نخلوها تخمر بوندون 1 اور. هنا جي با فيلمي ما على باليش وعلاش. دونك 1 اور تخمر. نعاودو نكسروا لها الخميره ونديروها في البابي سيلو في البابي فيلم هكذا. on va la filmer au contact ونخلوها تبات une nuit في الفريغو. d'accord. donc نخلوها تبات une nuit، نخلوها تخمر d'abord pendant 1 heure. نكسروا لها الخميره on dégaz et on la filme, on la laisse une nuit au frigo. ensuite نجبدوها on va lui donner un peu de corps. نعجنوها غير شويه. راكم تشوفوا كي شدت روحها دوكا avec une nuit une petite légère fermentation mais تخرج d'une légèreté très très bien. 7 grammes de levure fraîche. Sinon, ديرو غير 3 grammes تاع la levure sèche. هنا نحكمو نحلوها رقيقة. هاد شوية تاع لاباط خرجت لي في ان مول تاع 22 سنتيمتر. باش تجيكم شوية عالية نتوما لا حبيتو واسو. هنا هاد المول ينحلي نحيتو زابيتو عاودت رجعت مول واحد اخر. هنايا رجعت نسيركلا اونتر حليت لاباط تاعي رقيقة ليكيفالون d'un centimètre. شوفوا 1 centimètre هكذاك et demi. حكمت لو جون دوف مع ان بو دو كريم ليكيد كي لما ندير لي دورور تاعي اللي موالفين يتبعوني. جو في اون بروميير دورور نخليها تخمر حتى ال دوبل دو فوليوم. هنا نجو نخدمو لا كريم تاعنا باتيسير. نسحقو 340 غرام دو لي، 340 مليلتر دو لي. نسحقو السكر هنايا نواسيو 60 grammes de sucre. نحكمو 2 jaunes d'œuf. نزيدو لهم 20 grammes
de maïzena ou 20 grammes de poudre à flan. أنا plusieurs fois درت la crème pâtissière donc تشوفوها. نزيدو شوية la vanille. هنا نخلطو نشا لا مايزينا بالسكر، شوية سكر ونخلطوها بلا بودر فلان ونجبدو هذاك الحليب اللي سخن بان بو دو سكر اوسي pour éviter que le jaune d'œuf تاعنا il cuit ونعاودو نرجعو كلش ونخلوها elle épicie ومن بعدك سكون با فيغ سي كو نزيدو لها شوية تاع زبدة. قبل ما نزيد لها شوية زبدة باش تجيني لا كريم تاعي كومباكت نواسي لها un peu de gélatine, je vais la coller. درت لها هنايا l'équivalent de 3 grammes de gélatine. Pardon, 6 grammes de gélatine, 3 petites feuilles. ومن بعد ندير لها le beurre. هكذا باش تجينا لا كريم باتيسير تاعنا سوبل ومليحة. Comme c'est une crème diplomate, كتشوفوا هاي لا جيلاتين اللي موالفة نديرها. Donc درت 3 petites feuilles. هنا نحطها je vais la filmer au contact نخلوها تبرد complètement. Donc شوفوا les crèmes pâtissières درتهم plusieurs fois dans les recettes اللي واسيتهم déjà في les brioches واسيتهم في les tartes. Une crème pâtissière classique. En بعد une fois بردت on va la détendre un petit peu ونزيدو نحكمو 100 grammes de crème liquide entière نضربوها هكذا on va la fouetter نطلعوها ونزيدوها لهذيك لا كريم باتيسير تاعنا. نكتب لكم كامل لي روسيت في لا بواط في لا بار دانفو. تصيبوا لي زانغريديون ماشي لا روسيت مي لي زانغريديون. ها هيك دوكا لا كريم دبلومات تاعنا اللي شفتوا بلي ما جمدتش مليح ما تخلطتش مليح نضربوها شويه بالباتور. هنا شوفوا خمرت الخبزه تاعنا تاع لا تروبيزيان نحوها نعاودوا لها une deuxième dorure et bien sûr une tropézienne c'est le sucre هذاك en boule le sucre boule اللي يدير sa particularité. نحطوها طيب à 160 pendant 25 minutes مسكين لمدة 25 دقيقة. bien sûr لازم نحرق شوية c'est tout à fait normal. شوفوها خفيفة ريشة لداخل très très légère. هنا نخلوها تبرد complètement. On va préparer le sirop à la fleur d'oranger. هنا نحطو pour le sirop 160 grammes تاع الماء نزيدو 65 grammes تاع السكر ونزيدو شويه مع زهر باسكو سي افيك دو لو دو فلور دورانجي. لا كريم باتيسير كانا تقدروا تواسوا لها شويه مع زهر تخلطوها مع الاول الماء زهر باش تجيكم نكهه بالماء زهر. بعد ما السيرو تاعنا طاب بوندون جوست 2 مينوت نرموا له الماء زهر ونحوه يبرد. هنا شوفوا قطعناها ريغاردي كومون الي ليجير اكستريمون ليجير باسكو خليناها تبات ما درنالهاش بزاف الخميره. هنا c'est le repos qui a donné cette très bonne texture. هنا on va imbiber notre tropézienne بهذاك le sirop تاع الماء زهر c'est très très bon et on vient pocher notre crème بالعقل. donc ça dépend لا حبيتو تواسو لا كريم بزاف واسو بزاف لا كريم كل واحد و لو غو تاعو. هنا راني عمرتها دوك نزيد لوطخ كوتي ça dépend تحبوا سفلاني يكون عالي ايبي خشين ولا الفوقاني نتوما على حسب الذوق ديالكم. فوالا une petite touche de décoration. زدت باللي تقانا هذاك j'ai imbibé le dessus petite touche. دوك تشوفوا نقسموها مع بعض et vous allez voir comment elle est juste extrêmement légère. J'ai fait ça avec 225 grammes de farine, c'est 22 cm de diamètre. هذه تحلى في رمضان مليحه. فوالا جيسبر تكون عجبتكم. انا هنا درت باسكو درتها في السهره اي فوالا كيما ما نقول لكم توجور الله يكبر شانكم ويعلي مقامكم والصحه سحوركم يا دوما ان شاء الله بو نوتر